السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هوريكم ازاي نعمل غرزة النجمة الجديدة بطريقة بسيطة جدا وسهلة. انا دعاء محمد ودي قناة فراش الكروشيه، ويلا بينا نبتدي على طول. انا هنا مستخدمة خيط مكرمية قطن وابرة مقاس 5.5. اول حاجة هبتدي اعمل عقدة البداية، وبعد كده هبتدي اعمل اي عدد زوجي من السلاسل. انا هنا هعمل في العينة دي 16 غرزة سلسلة. هنسيب أول غرزة سلسلة وهندخل في الغرزة التانية والتالتة والرابعة والخامسة والستة، ناخد سحبة خيط من كل غرزة. يعني أنا هدخل في الغرزة دي كده واخد سحبة خيط واخليها على الإبرة، وادخل في الغرزة اللي بعديها اخد سحبة خيط واخليها على الإبرة، وبعد كده السلسلة اللي بعديها اخد سحبة خيط واخليها على الإبرة، والغرزة اللي بعديها اخد سحبة خيط واخليها على الإبرة، واخر واحدة اخد سحبة خيط واخليها على الإبرة. كده هيتكون على الإبرة 2 4 6 غرز. هقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة، وبعد كده اعمل غرزة سلسلة. بصوا بقى هنشتغل في انهي جزئية. هدخل الإبرة مرة هنا، والمرة التانية هدخلها في الحلقة الخلفية للغرزة دي، والمرة التالتة في الغرزة نفسها اللي احنا لسه كنا شغالينها، وبعد كده الغرزة دي والغرزة دي. نبتدي مع بعض واحدة واحدة. هبتدي ادخل هنا واخد سحبة خيط، وبعدين هحرك الشغل بتاعي بالطريقة دي، وهاجي في العين الخلفية اللي هي ديت او الجزء الخلفي للغرزة دي اهي، واخد سحبة خيط تاني، واخر غرزة سلسلة كنا شغالين فيها هدخل فيها وهاخد غرزة سلسلة، وبعد كده هاخد سحبة من الغرزة اللي بعديها وسحبة من الغرزة اللي بعديها. يتكون على الإبرة 6 حلقات 2 4 6. أقوم سحباهم مع بعض، وبعد كده أعمل غرزة سلسلة. هكرر الغرزة دي بنفس الطريقة تاني. هدخل في المكان دوت، وبعد كده في ظهر الغرزة دي في غرزة السلسلة اللي احنا لسه شغالينها، وفي الغرزتين بتوع السلسلة دول. دي أول سحبة، وبعد كده بحرك الشغل كده عشان نشوف الظهر بتاع الغرزة دي اهي. بقوم مدخلة الإبرة تحتيها واخد السحبة التانية، السحبة التالتة في السلسلة اللي احنا لسه شغالينها، بعد كده السلسلتين اللي بعديهم باخد سحبة وسحبة. ادي سحبة وادي سحبة. يتكون على الإبرة 6 حلقات، نسحبهم مع بعض مرة واحدة، وبعد كده نعمل غرزة سلسلة. نعملها مع بعض أسرع شوية بقى. هنا اخد سحبة خيط، وفي ظهر اخر واحدة دي باخد هنا اهي سحبة خيط تاني، وفي السلسلة اللي احنا لسه شغالينها دي اهي باخد السحبة التالتة، وبعد كده في السلسلتين اللي بعديهم باخد سحبة من دي وسحبة من دي، بدخل فيها واسحب فتلة، وادخل في اللي بعديها واسحب ايه لفة. يتكون على الإبرة 6 حلقات. نقوم سحبينهم مع بعض مرة واحدة ونعمل غرزة سلسلة. بصوا بيبقى شكلها جميل ازاي. انا هكرر بنفس الطريقة دي لنهاية السطر عندي، وبعد كده نشوف مع بعض هنبتدي السطر الجديد ازاي. اهم حاجة تتأكدوا ان عدد الغرز او الحلقات اللي بتبقى موجودة على الإبرة 6 اهم. بعد كده نسحبهم مرة واحدة وغرزة سلسلة. كده انا خلصت السطر بتاعي. هبتدي اخر السطر برضو هعمل غرزة سلسلة عشان يبقى قفلنا السطر بتاعنا، وده بيبقى شكل كده السطر زي ما انتم شايفين شكلها شيك جدا. هبتدي السطر اللي بعديه ارتفع غرزتين سلسلة 1 2، وهلف الشغل بتاعي. لو هنلاحظ هنا في غرز اللي هي الضيقة شوية دي، وفي غرز اللي هي الواسعة ديت. احنا مش هنشتغل في الغرز الواسعة، فهبتدي في اول غرزة اللي هي بتاعت غرزة النجمة نفسها، اخد لفة واعمل غرزة نص عمود دي كده في اول حلقة اللي هي دي. تمام. هسيب بعد كده الغرزة اللي بعديها
وهاجي بصوا الفراغ اللي هو دوت ده اللي انا هدخل فيه، هعمل فيه غرزتين نص عمود. ادي اول غرزة، واخد لفة تاني وادخل في نفس الفراغ دوت واعمل تاني غرزة نص عمود، واسيب بعد كده الغرزة اللي بعديها دي وادخل في الغرزة الضيقة، اخد لفة واعمل غرزة نص عمود فيها، ولفة تاني واعمل في نفس الغرزة غرزة نص عمود، اسيب اللي بعديها وادخل في الحلقة بدخل فيها كده واعمل فيها غرزتين نص عمود. وانتوا تتفرجوا على الفيديو كده وقفوه ثانية واعملوا لايك وكومنت وشير، وما تنسوش لو مش مشتركين في القناة ان انتوا تعملوا سبسكرايب، بتدوس على زر الاشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديوهات القناة. تمام، فاضلنا كده اخر واحدة هنا بنعمل فيها برضو غرزتين نص عمود، وهنيجي هنا في اول غرزة خالص اشتغلناها اللي هي فوق السلسلة اللي هنا دي هدخل فيها واعمل غرزة نص عمود واحدة. احنا كده خلصنا السطر التاني، ودول السطرين اللي هيبقوا بتوع التكرار بتوعنا. هلف الشغل بعد ما اتعمل، بصوا شكلها جميل ازاي. طيب عشان نبتدي بقى نعمل السطر التالت هنرتفع 1 2 3 سلاسل وهلف الشغل بتاعي. تمام، يبقى احنا ارتفعنا في السطر التالت 3 سلاسل ولفينا الشغل. اول سلسلة مش هشتغل فيها، هبتدي ادخل في السلسلة التانية بالطريقة دي واخد سحبة خيط، وبعد كده هدخل في السلسلة الاولى دي واخد سحبة خيط، وهاجي في غرزة اللي هي الغرزة الاولى هدخل فيها في العين الخلفية واخد سحبة خيط، وبعد كده في العين الخلفية للغرزة التانية هدخل وهاخد سحبة خيط، وفي الغرزة التالتة في العين الخلفية برضو هدخل وهاخد سحبة خيط. هيتكون عندنا برضو الست غرز بتوعنا، اقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة واعمل غرزة سلسلة، وبعد كده نكرر الغرزة بتاعتنا تاني. بصوا بس دي العين الامامية للغرزة ودي العين الخلفية، انا بشتغل في العين الخلفية دي فقط. هبتدي اخد سحبة هنا، وبعدين الغرزة دي الخلفية بتاعتها اللي هي ديت باخد سحبة التانية، غرزة السلسلة اللي احنا واقفين فيها دي بدخل فيها واخد السحبة التالتة، وبعد كده الغرزتين اللي جنب بعض دول باخد سحبة وبعد كده سحبة. ادي السحبة الرابعة ودي السحبة رقم 5، يتكون 6 حلقات نسحبهم مع بعض مرة واحدة، وبعد كده نعمل غرزة سلسلة تاني. بدخل في الحلقة دي والعين الخلفية للغرزة ديت والعين الخلفية لغرزة السلسلة اللي احنا فيها، والعين الخلفية لغرزة السلسلة اللي بعديها الغرزة اللي بعديها يعني، والعين الخلفية للغرزة اللي بعديها، يتكون 6 ونقوم سحبينهم مع بعض. عشان كده بيطلع الشكل بتاع السنبلة ده بالطريقة دي. فاحنا بنكمل بنفس الطريقة دي وبعد كده نكرر السطرين دول. طيب هنا في اخر الغرز هنا هنلاحظ ان اخر غرزة دي مش واضحة، هعملها معاكم عشان نبقى مركزين فيها ويبقى العدد زي ما هو. دخلنا في اول حلقة دي، هنا الحلقة التانية خدناها، الحلقة الخلفية بتاعت الغرزة دي، الحلقة الخلفية بتاعت الغرزة اللي بعديها، وهنا مفروض كان في ارتفاع 3 سلاسل، فباجي هنا شايفين الجزئية بتاعت السلسلة التانية اللي ورا دي بدخل فيها هنا كده واخد سحبة الخيط، يتكون عندنا هم 6 حلقات بتوعنا نسحبهم مع بعض مرة واحدة ونعمل غرزة سلسلة. يبقى احنا كده خلصنا السطر التالت. احنا هنقعد نكرر السطر التاني والتالت لحد ما نوصل للارتفاع اللي احنا عايزينه. يعني السطر دلوقتي اللي احنا هنعمله هنعمل غرزتين سلسلة، وفي الاول في الفراغ دوت هنا دايما، بس الاول هنا هو اللي بيبقى مختلف وبعد كده ده بيبقى عادي. هنا ده
بعمل فيها غرزة نص عمود. تمام. وبعد كده باجي في الفراغات الصغننة اللي هي الاصغر من الكبيرة دي، يعني بسيب غرزة وبدخل في اللي بعديها اهي. هنا سبت دي، بدخل في دي هنا كده، بعمل ايه؟ غرزتين نص عمود، واسيب دي وادخل في اللي بعديها واعمل غرزتين نص عمود، واللي بعديها اسيب دي وادخل في دي اعمل غرزتين نص عمود، وهكذا لحد ما اخلص السطر بتاعي. ونهاية السطر خالص بعمل فيه غرزة واحدة نص عمود عشان اقفل السطر بتاعي. هنا بقى ده اخر السطر عندي اهي، دي اللي هي السلاسل بتاعة الارتفاع، بدخل فيها هنا كده وبعمل غرزة نص عمود. يبقى احنا كده خلصنا السطر الرابع. بصوا بقى شكلها حاجة في منتهى الشياكة كده. وده كده شكل الغرزة بعد ما عملت عينة اكبر وعدد سطور اكتر. زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسوش زي ما قلت لكم لايك وكومنت وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.